في رياضة كمال الأجسام يعتمد اللاعبين على نظام غذائي دقيق، هدفه إذابة الشحوم والتركيز على إبراز العضلات، على العكس تماما مصارعين السومو في اليابان أو ما يسمون بالسوموتري، يتبعون نظام غذائي يهدف إلى زيادة الوزن، فكل ما زاد وزن اللاعب كان ثباته في حلبة المصارعة أكثر، فيصعب على المنافس إخراجه من حلبة المصارعة. عن إيش كنا نتكلم؟ عن النظام الغذائي. لاعبي السومو يلجؤون إلى نظام غذائي مختلف يعتمد على الامتناع عن الأكل لفترات طويلة، ثم يجي الأكل كمفاجأة للجسم بوجبات لها سعرات حرارية مرتفعة جدا تصل إلى 7000 سعرة حرارية، ومع تكرار النظام نلاحظ الزيادة الكبيرة في أوزان اللاعبين. وهذا بالضبط اللي نسويه بشهر رمضان، نصوم اليوم كله، ولما يجي الفطور ناكل كأننا آخر مرة راح نشوف فيها الأكل، ولما يجي آخر الشهر نكون كلنا لاعبين سومو. طيب وش المشكلة في الصيام ولا المشكلة فينا إحنا؟ خلونا نشوف رأي الناس بالشارع. بس قبل لا نبدأ لا تنسى اشتراكك بالقناة ومشاهدة الحلقات السابقة ولايك. معكم المهندس تركي الدوسري في آخر حلقة من الموسم الثاني من بايوميديا. في شهر رمضان المبارك هل يغلب عليك الإحساس بالتعب والإرهاق؟ بالنسبة لي لا، الحمد لله. والله يعني أحيانا. نعم. لا، ما إن شاء الله ما يغلب. هل تمارس الرياضة في شهر رمضان؟ نعم، أمارس المشي بعد التراويح. السنوات الماضية الغالب إني ما أمارس الرياضة في شهر رمضان. اي والله الحمد لله شكر. اي والله امارس اجل، غالبا اجي العصر تقريبا، هذا اكثر شيء. والله غالبا ما قليلا أمارس الرياضة. متى تنام في رمضان ومتى تقوم؟ بالعادة أنام الساعة 2 لساعة وأقوم أتسحر وأنام بعد الصلاة للظهر. غالبا يكون سهر بالليل وبالنهار نوم. الساعة 1 الفجر ياخذ له ما قال له ساعتين ثلاث، ويقوم على الساعة تقريبا 8 ونص 9. غالبا الواحد إذا تسحر وصلى الفجر ياخذ له غفوة لين الظهر، بعدين يقوم الظهر خلاص. لما تتكلم أنت إن واحد مثلا يقوم الصباح فرق من واحد يقوم العصر. هل في أكلات معينة ما تأكلها إلا في رمضان؟ أكيد سمبوس تقريبا الشوربة اللي هي القيمات. هل يزيد وزنك في رمضان ولا يقل وليش؟ والله لا يزيد ولا يقل عادة. والله بعض الأحيان يزيد يوم عن يوم، يعني يختلف يزيد. لا ولله الحمد، أنا وزني ثابت. هل أكلك في رمضان زي أكلك في الأيام العادية قبل رمضان وبعده أو أكثر؟ أكثر. إيه. طبيعي. كلهم. بالعكس يقل شوي. غالبا يكون أقل شوي يعني بنسبة. كل عام وانتم بخير وشهر مبارك علينا وعليكم، والله يعود علينا وعليكم بكل خير وسرور. يعد الصيام رابع أركان الإسلام، يقول الله عز وجل: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ويقول سبحانه: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. طيب هل معقول يفرض الله سبحانه وتعالى علينا شيء يرهقنا ويتعبنا ويمنعنا عن ممارسة يومنا بشكل طبيعي؟ أكيد لا. أجل ليش أغلب الناس في شهر رمضان المبارك يعانون من كسل وخمول غير طبيعي؟ في دراسة ألمانية نشرت في مجلة بلس وان واللي أجرتها البروفيسورة فراسنواز فيلهالمي على 1422 شخص، وقام هؤلاء الأشخاص بالصيام لمدة سنة كاملة. لاحظ العلماء خلالها انخفاض كبير في الوزن ومحيط البطن وضغط الدم، كما تبين أن الصيام ساهم في تعديل نسبة الدهون في الدم بينما انخفضت مستويات الجلوكوز في الدم. وأشارت الدراسة إلى أن الصيام عزز الشعور بالحيوية والنشاط الجسدي لدى كل المشاركين. تدري أنه 93% منهم أيد فكرة الصيام لفترات طويلة؟ طيب وش الفرق؟ وإيش اللي يخلي طاقاتنا تنخفض بهذا الشكل؟ كيف عينات الدراسة طاقاتهم ترتفع وحنا طاقاتنا تنخفض؟ أكيد في شيء غلط. السر يا حبيبي في الفطور. غاندي
كان من الأشخاص المشهورين بالصيام لفترات طويلة، وكان يقول أي إنسان يستطيع أن يصوم، لكن الحكيم فقط من يعرف كيف يفطر. يا أخي اسمه شهر الصوم، لكن عندنا أكثر شهر ناكل فيه وأكثر شهر تزيد فيها أوزاننا. في دراسة أجرتها أخصائية التغذية الدكتورة رنا بركات، أظهرت أن متوسط زيادة الفرد السعودي في رمضان فقط أكثر من 3 كيلو. يعني تدخل رمضان وانت ضامن في جيبك 3 كيلو زيادة. المفروض شهر الصيام اللي نتوقف فيه عن الأكل، يا أخي إحنا عندنا أكلات ما تكون موجودة إلا في هالشهر، مثل السمبوسة والقيمات والشوربة وغيرها، ولو جلسنا لين بكرة نعد ما حصيناها. الرسول عليه الصلاة والسلام كان يفطر على بضع تمرات، إحنا كل واحد يخلص له نص كيلو تمر وهو بس قاعد يتقهوى قبل لا يدخل على سفرة طولها ما يقل عن 2 متر. الرسول عليه الصلاة والسلام يقول بحسب ابن آدم لقيمات يقمن صلبه. لقيمات تصغير الكلمة لقمة، يعني كم لقمة تعينه على أنه يقوم ويؤدي مهام يومه، ما هو يضرب بالأكل لين ما يقدر يقوم من مكانه. الشيء الثاني والمهم أيضا النوم يا جماعة الخير. الأغلب في شهر رمضان نايمين بالنهار وصاحين بالليل. وش دعوة يا الفامباير؟ في دراسة أجراها الدكتور رافي سنجاريدي، ذكرت الدراسة أن النوم المعكوس بهذا الشكل يسبب الشعور الدائم بالكسل والنعاس، وزيادة نسبة التقلبات المزاجية من حيث سرعة الغضب وتشتت التركيز وضعف الذاكرة والصداع. كما ذكرت الدراسة أيضا، ويا سبحان الله، أنه خلال النوم المعتدل ليلا تفرز أجسامنا هرمون يشعرنا بالشبع ليساعد على تسهيل عملية التمثيل الغذائي وتسريعها. لكن في حال السهر يحدث خلل في إفراز هذا الهرمون المسؤول عن الشبع، ونتيجة لذلك تشعر بالجوع وتزيد رغبتنا في تناول الطعام، مما يسبب في زيادة الوزن. وبالأخير نرجع نلوم رمضان وصيام رمضان. يسرنا ويسعدنا أن يكون معنا في هذا اللقاء الدكتور حسان المقبل، طبيب الباطنة المهتم بالتوعية الصحية والمؤثر في مواقع التواصل الاجتماعي. أهلا وسهلا دكتور. حياك الله مهندس تركي، الله يسعدك وشاكرك استضافتك. الله يعطيك العافية. بالبداية دكتور حبينا نبارك لك في شهر رمضان المبارك، الله يجعله مبارك على الجميع. آمين علينا عليك رب العالمين. شهر رمضان اللي قال فيه الرسول صلى الله عليه وسلم في معنى الحديث صوموا تصحوا. وخلنا في البداية أعرف منك بعد الحديث هذا إيش أثر الصيام على صحة الإنسان؟ تمام. طبعا الله عز وجل هو خلق الجسد هذا سبحانه، فلما الله عز وجل يأمرنا يقول يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. الله عز وجل ما أمرنا بأمر إلا يعلم أن هذا الأمر هو خير وهو فيه فائدة لهذا الجسد، لأن الله عز وجل هو الذي خلق هذا الجسد. أنا دائما أضرب مثال، يعني تعالى الله عن هذا المثال، بس نضرب مثال عشان يتضح المقال. السيارة لو خربت سيارتك، هل تروح تسأل طبيب تقول مثلا في صوت بالماكينة؟ لا، تروح تسأل المهندس المختص الميكانيكي، لأنه هذا اختصاصه. الله عز وجل لما يخلق هذا الجسد ويأمرنا بأمر معناته هذا فيه فائدة لنا. ما راح نتكلم طبعا عن الفائدة الدينية لأنه حوارنا الآن صحيا. طبعا في عدة فوائد، والغريب أنه أثبت منها بالطب الغربي، أو اللي يعني عند الغرب حتى الغير المسلمين حصلوا أنه فعلا الصيام فيه فوائد. طبعا ما يتكلمون عن صيام المسلمين، هم عندهم الصيام العادي أنه الواحد يمتنع عن الأكل والشرب. من ضمن الفوائد اللي نحصلها احنا من الصيام أول شيء تنظيم الجهاز الهضمي. تنظيم الجهاز الهضمي غالبا لما يقل الأكل تقل العصارة اللي تطلع، اللي هي العصارة الحمضية هذه. فاللي يعانون دائما من حموضة في المعدة ومشاكل في المعدة، سبحان الله يقول لك بالصيام ارتاح، ما أحس بالحرقان اللي أنا أحس فيه. ليش؟ لأنه العصارة هذه الحمضية تقل، فيقل عنده الإحساس بالحرقان هذا. هذا الشيء الأول. الشيء الثاني نيجي مثلا للمدخنين، وفي فترة الصيام تلقاه ما يدخن، فسبحان الله يتحسن عنده الجهاز الهضمي، لأنه التدخين يأثر على الجهاز الهضمي. الناس المدمنين على القهوة، ويا كثرهم مجتمعنا اللي يشربون قهوة 24 ساعة. القهوة تثير القولون وتهيج القولون، فالصيام يخلينا نقعد فترة طويلة شوي ننقطع عن القهوة، فيتحسن الجهاز الهضمي عندنا. هذا من ناحية الجهاز الهضمي، وله عدة فوائد بس ما ودي أتطرق فيها وأتوسع فيها. من ضمن الفوائد إنزال الوزن.
تبي تصدمني معلومه تقول طيب يا اخي الاحظ انه احنا يزيد وزننا، وهذا فعلا هذا اللي نلاحظه. يقول الواحد بديت برمضان بوزن، قست وزني بعد رمضان لقيته انه زاد. هذا الخطا من نفس الشخص نفسه، لانه ما انتظم بحميه معينه او ما مشى على اكل معين، يعني خربها على قولتنا مع الفطور، تلقاه يصوم بس انه لا جاي يفطر يخرب كل شيء. فهنا يكون الخطا منه مو من الصيام، لكن الصيام طبيا ينزل الوزن. من ضمن الفوائد كذلك انتظام السكر. الناس سبحان الله يسمون، عشان كذا الآن من ضمن الطرق في علاج السكر أو انتظام السكر يقولون صم صيام متقطع، يعني مثلا افطر فترة معينة وصم ساعات طويلة. كذلك من ضمن الأشياء اللهم صل على محمد اللي هو في دراسة أطلقوها يقولون سبحان الله الصيام هذا الصيام المتقطع إنه مثلا 16 ساعة صيام و8 ساعات إفطار يحافظ على خلايا الدماغ، فيقلل نسبة حدوث الأمراض الدماغية مثل الزهايمر والأمراض اللي تصيب الكبار. فطبعا هذه الدراسات كلها تقريبا يعني ما بالطب الجديد طلعت معانا، فهذه تقريبا جزء بسيط من الفوائد العديدة للصيام، وغيرها قد يكون ما اكتشف حتى الآن. ممتاز والله معلومات جدا جميلة دكتور، الله يعطيك العافية عليها. دكتور، يعني مع بداية رمضان احنا نعرف الصائم ينقطع عن الأكل والشرب فترة معينة وهي محددة إلى أذان المغرب، لكن المشكلة اللي نواجهها كثير يعني وكثير من الناس يواجهونها انه اذا افطر اكل حق 5 أشخاص. تأثير هالشيء هذا على صحة الواحد؟ هذا خطأ جدا صراحة، ومن ضمن الاشياء اللي تلاحظ قبل شوي قلت لك انه الاصل بالصيام انه ينزل الوزن. كون ان الواحد يقول والله انا قست يعني وزني قبل رمضان وبعد رمضان اكتشفت اني زاد وزني، المشكلة بالفترة هذه فترة الافطار. ليش؟ لأنه أساساً المعدة الآن مريحة 16 ساعة، ثم جيت أنت وطحنت المعدة بأكل يعني كرفتها كرف، وهذا خطأ. الرسول صلى الله عليه وسلم كان يقول يعني افطروا على رطب من التمر، وسبب حتى اختيار الرسول من الرطب ان الرطب يحتوي على اللي هو الجلوكوز اللي هو سم الجلوكوز اللي هو السكر البسيط هذا، لأنه يرفع السكر عندك ولا يتعب المعدة في هضمه. احنا مشكلتنا دائما نقول الناس تدرجوا، يعني ممكن تاكل تمرات بسيطه قبل الصلاه، بعد صلاه المغرب ممكن تاكل اكل بسيط، كذلك بعد صلاه التراويح تكمل باقي الاكل، يعني ممكن تجزء عندك الاكل. وهذا هو الصيام المتقطع، انك ما تاكل كل شيء جميع بساعه واحده وخلاص، لا كل شيء بسيط الساعه هذه، شيء بسيط الساعه الثانيه. المشكله وين؟ انه لما المعده تريح فتره طويله ثم تجيب انت تاكل اكل كبير، خصوصا الاكل اللي تعودنا عليه للاسف، اكل مقليات كله دهني، او اكل يكون حالي بشكل كبير جدا كله سعرات حراريه. هذا الاكل مضر للمعده لانها كانت مريحه فتره طويله والان ضغطتها ضغط كبير، ما درجت. شيء ثاني انه اللهم صل على محمد تصيب بالتخمه. الإصابة التخمة تفرز كمية كبيرة من الأنسولين، أنت أكلت أكل كثير طبيعي أن الجسم يفرز كمية كبيرة من الأنسولين. إفراز كمية كبيرة من الأنسولين في وقت قصير هذا يسبب الخمول. تلقى واحد حتى الواحد لما تقول قم صلي المغرب يقول والله ما بي حيل نصلي هنا. فالمشكلة إيش؟ إنه أنت أكلت كمية كبيرة فأنت رفعت هرمون الأنسولين عندك بشكل كبير بسبب كثرة الأكل، فدائما ننصح الناس بالتدرج بالأكل. ممتاز، الله يعطيك العافية دكتور. بما أن قبل شوي تكلمنا عن فوائد الصيام، من فوائد الصيام اللي كنا نسمع عنها موضوع طرد السموم ما طرد السموم، كيف الصائم يستفيد من صيامه في تنظيف جسمه من هذه السموم؟ تمام. طبعا خليني اشرح لك فيزيائيه الجسم. الجسم الان لما ياكل الساعات الاولى بعد الاكل غالبا يقوم بالاعتماد على النشويات اللي هي الكربوهيدرات العاديه اللي تو اكلها، الفائض منها يقوم بتخزينه كشكل دهون. المشكله الدهون هذه طبعا تتخزن في عده اماكن، من ضمن الاماكن اللي تتخزن عليها الكبد. فلما يصوم الواحد صيام طويل، اول الساعات هذه الجسم خلاص معتمد على مصدر الطاقه اللي هي الكربوهيدرات العاديه، بعدها يبدا ياخذ، ما في اكل خلاص بدات تنتهي الكربوهيدرات، يبدا ياخذ من الدهون هذه المخزنه، الدهون الموجوده على الكبد، الدهون الموجوده على الغشاء بالمعده، فيبدا ياخذها ويحرقها الان ويحولها على اجسام كيتونيه يستفيد منها كمصدر للطاقه. فالان يعني كلمه انه بدا ينظف الجسم من السموم يقصدون الدهون الضاره هذه، انه الان الجسم صار ياخذ الدهون الضاره هذه ويحرقها عشان يحولها لاجسام كيتونيه. كذلك من ضمن الدراسات اللي انا قريتها سابقا انه الاجسام الكيتونيه هذه ما تعتمد عليها خلايا سرطانيه، فكانوا يقولون انه من ضمن فوائد الصيام هذه نسيت اذكرها بالبدايه، من ضمن فوائد الصيام انه يقلل حدوث اللي هو بعض الاورام، بسبب انه الجسم ما يعتمد على بعض الخلايا السرطانيه ما تقدر تستفيد من الاجسام الكيتونيه هذه، فهذا المقصد من تنظيف السموم انه يتخلص من الدهون الزائده والدهون الضاره في الجسم. ممتاز ممتاز. طيب دكتور، بما اننا نتكلم عن الدهون، كل واحد يبغى يزيل الدهون اللي عنده، وكل واحد لو سالته عن برنامجه الرياضي في رمضان اعطى لك راي شخصي، وكثير ما سمعنا الاراء هذه. انت كمختص ايش الوقت اللي تشوفه مناسب لممارسه الرياضه دكتور؟ تمام. طبعا السؤال هذا ينقسم على حسب حالة المريض، يعني مثلا يجينا مريض صحيح اللهم لك الحمد، شاب ما عنده أي مشاكل صحية، يقول لي وش الوقت المناسب؟ أقول له آخر العصر.
طبعا يهمنا يكون حنا قبل الفطور بساعة وساعة ونص. ليش؟ لأنه خلاص الآن بعد ما ينتهي من الرياضة يحتاج إنه يعوض جسمه بالسوائل، فخلاص لما ينتهي من الرياضة غالبا يكون باقي ربع ساعة نص ساعة على الأذان، فلما يأذن يبدأ الآن يعوض السوائل الموجودة عنده، السوائل اللي فقدها في الرياضة. فلما يكون الواحد ما عنده مشاكل صحية وشاب، أقول له أفضل وقت الصراحة آخر العصر بعدة شروط. من ضمن الشروط هذه إنه ما يكون تحت حرارة الشمس الحارة، فيكون مثلا بالنادي الرياضي، يكون في البيت يعني إذا عندهم يعني مكان مهيأ في البيت. شيء ثاني إنه ما يكون هو متعب، يعني يجينا واحد يقول أنا داوم أساسا إلى الساعة 4 العصر ومتعب، فأقول له لا الآن ريح، لأنه غلط إنك تتعب جسمك زيادة عن كذا. الشيء الأخير مثل ما قلت لكم ما يكون عنده أمراض مثلا سكر ما سكر، لأنه غالبا السكر على آخر الوقت يكون خلاص منخفض، فلما تسوي مجهود رياضي ينزل السكر عن المستوى الطبيعي. هذا وقت معين، وميزة الوقت هذا إنه ينحف الواحد. ليش؟ لأنه الواحد الآن ما عنده كربوهيدرات، فلما يسوي مجهود رياضي راح يعتمد على حرق الدهون علشان بالضبط علشان يعتمد على الطاقة، فيبدأ يحرق الدهون عنده فينزل الوزن. طيب الفئة الثانية، هل نقول لهم تسوون رياضة؟ لا، نقول له تقدر تسوي رياضة، سواء مرضى السكر أو الناس اللي عندهم بعض الأمراض المزمنة، نقول صلح الرياضة عندك بس بعد الإفطار ب3 إلى 4 ساعات. ما تصلحها على طول، لأنه مثل ما قلت لك المعدة خلاص الآن مشغولة بهضم الأكل، فبعد 3 ساعات 4 ساعات يقدر يسوي الآن مجهود رياضي. وبنفس الوقت لو نزل عنده السكر هو الآن مفطر. يجينا فئة طيب يقول بعد السحور بكم ساعة. أنا صراحة من الناس الفئة هذه، أحيانا بعد السحور الجو لطيف يعني على الفجر. شيء ثاني يكون تسحرت سحور ثقيل شوي فيرتفع عندي السكر، فأروح أسوي رياضة المشي العادي. المشي العادي هذه ما راح يكون فيها تعب ولا مجهود، بنفس الوقت ما راح تفقدك سوائل لأنه مشي خفيف، بنفس الوقت تحسن اللي هو عملية الهضم. أنت وقت سحرت سحور ثقيل أحيانا تحسن عملية الهضم قبل أنك تريح شوي قبل اللي هو أول الصباح. فيقولك يختلف على حسب الوقت وعلى حسب الشخص. شكرا لك دكتور، الله يعطيك العافية. وبما أننا في شهر رمضان دكتور، في أشياء كثيرة تغير، وأغلبها الحمد لله يكون تغير إيجابي، لكن للأسف بعض الناس قلب نهاره نوم وليله قيام وليته قيام ليل. لا والله، لكن هل هالشيء هذا انقلاب النوم وعكس الفطرة له تأثير سلبي على حياة الإنسان وعلى صحته ولا لا دكتور؟ أكيد صراحة. نرجع نقول الله عز وجل هو اللي خلق هذا الجسد وهو أعلم بصحته. فلما الله عز وجل في القرآن الكريم يقول وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. لباسا يعني اللي تخلدوا فيه، والنهار معاشا خلاص إنك الواحد يطلب الرزق بناء على حكمة. عندنا الآن في الجسم ساعة اسمها ساعة البيولوجية، هذه وظيفتها أن ترتب لك النوم. هذا الشيء الأول. الشيء الثاني، عندك الآن في الجسم هرمونات، الهرمونات تفرز هذه بناء على نهار ولا ليل. يعني مثلا عندنا هرمون الكورتيزون، هذا هرمون يزيد الطاقة ويزيد النشاط، فيفرز بداية الصباح، بحكم انه الناس طبيعة الناس تتكلم انه خلاص الصباح بيترزق الله بيروح لشغله وكذا. وفي هرمونات تطلع بالليل مثل الميلاتونين اللي هو هرمون حق او مادة حقة النوم، فلانه اذا قلل الضوء بدأت تطلع عشان خلاص تجهز الجسم للنوم. هذه ترتيب الهرمونات يعتمد على النوم. لما يجي الواحد ويقلب الفطرة، طبعا أتكلم اختيارية، في ناس يكون مضطر بسبب عمل كطبيب ولا مثلا ولا تبع الشرطة ولا أي مهنة، يعني بحيث أنه غصب عليه، هنا نقول معذور عنده وظيفة. لكن واحد باختياره يعني يقدر ينام وينام بالليل ويصحى بالنهار، لكنه يقلب الفطرة هذه تأثر عليه من عدة نواحي. الناحية الأولى من ناحية الوزن، الناس سبحان الله فعلا في دراسات تقول انه اختلاف النوم بالنهار والسهر بالليل مربوط بزياده بالوزن. شيء ثاني ولاحظوا حتى على نفسي اللي هي لخبطه السكر، لانه انت قاعد تعاكس شغل الهرمونات، فلما تسهر بالليل وتنام بالنهار سبحان الله السكر يكون فيه لخبطه، واغلب الناس يلخبط سكر برمضان بسبب الشيء هذا. الشيء الثالث انا لاحظ اقول لك على نفسي، لانه احيانا نضطر احنا نسهر بالليل وننام بالنهار عشان العمل، الاحظ سكري فيه لخبطه. شيء ثالث اللهم صل وسلم على محمد اللي هو الخمول، اللي ينام بالنهار سبحان الله تلاحظ دايم مصدع، دايم عنده خمول، ويحط شيء هذا بالصيام، يقول يا اخي انا صايم منفس، لا تلقاه هو سبحان الله من نوم النهار يعني والسهر بالليل هو جاه الصداع والمشاكل هذه. لكن لاحظ الناس اللي ينامون بالليل اللي ينامون بالليل ويصحون بالنهار، سبحان الله تلقاه ما عنده صداع، تلقاه منجز بيومه، تلقاه سبحان الله نشيط. فهذه المشكلة لما نقلب فطرة الله عز وجل تتلخبط الأمور كلها. طيب الدكتور، يعني بصراحة كلامك هذا فيه تصحيح الكثير من المفاهيم، إن شاء الله تكون الرسالة وصلت في هالموضوع. دكتور، بما أنه إحنا في رمضان انتشر في الآونة الأخيرة اللي هو مصطلح الصيام المتقطع، 16 ساعة صيام وإفطار 8 ساعات.
إيش علاقة هذا؟ طبعا اللي يستخدمه كثير من الناس إما كبرنامج غذائي أو برنامج علاجي في بعض الحالات. إيش علاقة هذا بالصيام، وهل في لك رأي خاص في هذا الموضوع؟ سبحان الله، هذه أنا ما أدري من أين نشأت، لكنها أخذت من الصيام نفسه يعني. مثل ما قلت، لاحظنا انه اللي يصوم سبحان الله 16 ساعه، اول الساعات خلاص الجسم يعتمد على الكربوهيدرات في الطاقه نفسها، في النشاط، بعدها يبدا ياخذ الدهون يحرقها. فصار انه النظام ممتاز جدا للي يبغى ينزل وزنه، خلاص نعطيه فتره مثلا 6 ساعات او 8 ساعات ياكل فيها عادي، بعدها خلاص يبدا يصوم علشان الجسم اول الساعات يعتمد على الكربوهيدرات اللي ياخذها، بعدين يبدا يحرق من الدهون. فلاحظنا انه ينفع مع الناس اللي يبغى ينزل وزنه، لاحظنا ينفع مع الناس اللي عندهم سكر. وانا اعرف والله كذا مريض لما طبقوا نظام الصيام المتقطع سبحان الله انتظم سكرهم. فارجع اقول لك انه يساعد على تنزيل الوزن، يساعد على حتى ترى تنزيل الوزن يساعد في ضبط السكر، لان النوع الثاني مشكلته اساسا مقاومه الانسولين. الانسولين موجود بالجسم بس مو قاعد يشتغل صح لانه فيه دهون كثيره، لما تقل الدهون هذه يبدا الانسولين يشتغل صح فينتظم السكر. فهي مفيده صراحه مثل ما قلت بعض الفئات، ونرجع نقول هي نفس فكره صيام رمضان. ممتاز الله يعطيك العافيه. دكتور، بالنسبه للي عندهم امراض مزمنه، يعني على سبيل المثال السكري، وأنت أحد يعني مرضى السكري اللي عايش المرض بصراحة يعني، وأعطانا المرض بقالب إيجابي كبير جدا بصراحة. حبينا نسألك كيف دكتور أنت والمرضى هذول كيف قدرتوا تضبطون موضوع الأنسولين وجرعاته أثناء شهر رمضان؟ تمام. احنا دائما نقول للمرضى راجع طبيبك قبل رمضان، والحمد لله العيادات الموجوده عندنا في كل مستشفيات المملكه اللهم لك الحمد تعطي مرضى السكر دائما مواعيد قبل رمضان عشان بس تعديل الجرعات، سواء الانسولين او جرعات حتى الادويه اللي تؤخذ عن طريق الفم. حسابها انا مو ودي ادخل الناس بمشاكل حسابها، لكنه دائما لما تراجع طبيبك يجي هو يحسب لك الوزن، يحسب لك الطول، بناء عليه يحسب لك احتياجك للانسولين، او يحسب احتياجك للانسولين السابق ويبدا يعدل عليه بناء على حسب فطورك وسحورك. تلقى الدكتور يسالك فطورك دسم ولا سحورك دسم، فبناء عليه يحدد لك جرعه الفطور وجرعه السحور. كذلك المصابين بالسكر من النوع الثاني اللي ياخذون ادويه، خلاص نبدا نقول له انت بدل ما تاخذها قبل كل وجبه، لا الان عندك وجبتين في اليوم، فنبدا نقسمها بينهم. فدائما احنا ننصح اي مريض انه يراجع طبيبه قبل رمضان عشان بس يضبط موضوع الادويه حقاته والجرعات. ممتاز، شكرا جزيلا لك دكتور. ودنا نختم اللقاء هذا في نصيحه توجهها للجمهور بخصوص نصائح تكون طبيه وصحيه لهم خلال شهر رمضان. تمام. طبعا في كذا نصيحة أنا أتمنى أن الناس فعلا يطبقونها عشان يكون رمضان إيجابي دائما بحياتنا. الشيء الأول أنه رمضان ترى شهر الإنجاز. بعض الناس لا يحط أنه خلاص رمضان لما يجي رمضان خلاص بوقف أنا ما راح أنجز أي شيء، وهذا غلط بالعكس، يعني رمضان ترى يساعد الواحد على الإنجاز. فدائما نقول أول نقطة احرص أنك تاخذ قسط من الراحة بالليل، ترى لو 2 3 ساعات تفرق معك كثير. وفعلا أنا قبل كنت يعني للأسف أسهر بالليل وأصحى أسهر في الليل وأنام في النهار، وفعلا كنت ما أنجز والله. مجرد ما بديت أخذ ساعة أو ساعتين من النوم بالليل والله فرق معي كثير، وهذه تجربة شخصية. فدائما اقول خذوا قسط من الراحه بالليل حتى لو 2 ساعات ترى تفرق معك. الشيء الثاني انه ارجوكم الاكل، عادة الأكل أتمنى تتغير عندنا. يعني بعض الأكلات المشهورة واللي مليانة بالمقليات المليانة بالزيت، أو يعني بعض الحلويات، أو حتى والله للأسف بعض المشروبات، يعني مثلا ما ودي أسمي بس بعض المشروبات صبغيات، ترى جماعة الخير عبارة عن صبغ ومضرة جدا. فأتمنى أنه نستبدلها بأشياء صحية. أنا ما أقول لا تاكلون حلا، لا كل حلا، بس أنه حاول نحقق الحلا حقك يكون صحي نوعا ما، فيه شوي فواكه، الحلا حقه ما يكون عالي مرة، ما يكون دسم. يعني المقليات حاولوا انكم تستبدلونها باشياء لا ما يكون فيها زيت كثير. والان اللهم لك الحمد التقنيه خدمتنا في اشياء كثيره، يعني في قلايات تكون هوائيه ما فيها زيت، ففي خيارات بديله صحيه. هذا الشيء الثاني. الشيء الثالث تدرج بالاكل. للاسف الواحد احيانا من الجوع غصب ياكل كل شيء قدامه. اذا انت من النوع اللي ما تمسك نفسك، لا قل لاهلك لا يجيبون السفره كلها، يعني لا خلهم يجيبونك صحن تمر قبل الصلاه، بعد الصلاه يجيبونك صحنين. والشيء هذا ترى يخدمكم صلاة التراويح. أغلب الناس لما يعاني من صلاة التراويح يقول الإمام طول، تلقى الإمام ما طول، بس إنه هو مصاب بالتخمة فما في حيل إنه يوقف. لكن سبحان الله لو صلى التراويح وبطنه خفيف ترى سبحان الله يخشع في الصلاة. الشيء الثاني يرتاح والله بالصلاة. بعد صلاة التراويح كلك وجبة خفيفة، يعني ترى الوجبات الخفيفة المتقطعة هذه تساعدك في عدة أشياء، في عدة أمور. الشيء الثالث الأدوية. للأسف بعض المرضى يترك أدويته في رمضان لأنه يقول يا أخي أنا ما أدري متى آخذه. الآن الله يجزاها خير الدولة وفرت رقم مجاني 937 تكلمهم تقول والله أنا عندي
الدواء الفلاني متى اخذه؟ يجيك مستشار يجاوبك صح. او ارجع انت لطبيبك الاساسي يقول له متى اخذ الدواء، لكن لا توقف الدواء، لانه بعض الناس سبحان الله يتلخبط، تلقى عنده المرض المزمن، اي مرض سواء سكر سواء ضغط او غيره من الامراض، تلقى سبحان الله تتلخبط برمضان بسبب انه هو ترك الادويه، ولا قبل منتظمه اموره زينه، ورمضان يساعد على الانتظام مش هذا. ختاما نتمنى انه يعني فعلا نستغل رمضان، لانه فعلا هو شهر خير وشهر حق، يعني شهر حق انجازات، مو شهر انه نتركه احنا راحه ولا نضيعه. ممتاز، شكرا لك دكتور على هاللقاء، الف شكر لك. العفو يا ابو عزام، بالعكس شكرا لك على استضافتك الجميله، وشكرا لك على اهتمامك بالموضوع الصحي. وهدف قناتك يعني فعلا عظيم، انا والله معجب فيها، انا شفت بعض الفيديوهات وجميله جدا، يعني نشر المحتوى الصحي وتثقيف المجتمع لحياه صحيه افضل، هدف جدا سامي، انا اهنيك والله واشكرك عليه. الله يعطيك العافيه، حقنا هذا وحق المجتمع علينا. الله يسعدك يا رب. وبكذا وصلنا لنهايه حلقه اليوم، شهر مبارك علينا وعليكم، ونلقاكم ان شاء الله في الموسم الثالث. بايوميديا انتم من يجعلها في القمه بايمانكم بمحتواها وهدفها السامي. سلام.